السلام عليكم، مرحبا بكم معنا عاوتاني في القناه ديالنا ماتا ديستانس. اليوم غنشوفوا التتمه ديال الدرس، يعني غنشوفوا لا دوزيام بارتي ديال الدرس اللي بديناه. غادي نشوفوا لي زوبيراسيون سور لي فونكسيون كونتينيو، c'est-à-dire غادي نشوفوا لا كونتينيتي دون فونكسيون سور ان انترفال، اتصال داله على مجال. غنشوفوا لي زوبيراسيون ديالو امتى كتكون مجموع دالتين متصلتين، نشوفوا الفرق ديالهم، ونشوفوا الجداء، ونشوفوا جداء ديال الداله مع عدد حقيقي. من بعد غادي نشوفوا لا كونتينيتي دون كومبوزي دو دو فونكسيون، غنشوفوا مركب دالتين امتى كتكون متصله، وفي الاخير غادي نشوفوا لا ليميت. Voilà, la continuité d'une fonction f sur un intervalle i. On dit qu'une fonction f est continue sur i, un intervalle i, si et seulement si, f est continue en tout point de cet intervalle. ستكون متصلة في كاع جميع النقط اللي كينتميو لهذا الانترفال en tout point de i. واحد الملاحظة الخوت، نورمالمون هنا ما غنديرش الديتاي ديال الدرس، مي غادي ندير ان ريزومي، ندير ملخص ديال الدروس، وهادشي علاش كرييت هاد لاشين. غادي نشوفوا اكثر لي زيكزارسيس، نشوفوا لي زيكزومبل دابليكاسيون، وغادي نديروا دي بريباراسيون بور لو باك. مي نورمالمون لي كور غادي نحاول ندير غير ملخصات. دونك شوفوا معايا هنا ناخذوا ان اكزامبل ديال اون فونكسيون كي كونتيني سور ان انترفال، واحد الداله اللي متصله في واحد المجال، وواحد الداله وحده اخرى اللي ما متصلاش في واحد المجال. هنا soit f une fonction définie sur un intervalle i qui est égal à moins 2, واحد الداله متصله في واحد الانترفال i. Cette courbe se trace sans lever le crayon, c'est-à-dire ملي كنتراسيو واحد لا كورب ديال واحد لا فونكسيون بلا ما نهزو لو كريون، كنقولوا بليها راه متصله. هنا ما كنشوفوش اون ديسكونتينيتي، لاحظتوا elle est continue. شوف المجال كامل من موان 2 حتى ل 2 f elle est continue. لاحظتوا ما هزيتش لو كريون، داكور. دونك elle est continue في المجال موان 2. الا مشينا للمثال الثاني كنشوفوا هنا كاينه اون ديسكونتينيتي، داكور. احنا جايين بحال هكا، ولكن وصلنا هنا غادي نهزو لو ستيلو، خصنا نمشيو للجهه الاخرى باش نكملو. كنلاحظوا بلي هنا نقدروا نقولوا f كومون il est continue sur المجال ناقص 2 داكور. ولكن هنا لاحظتوا معايا elle est discontinue في المجال، ولكن elle est continue فاش؟ في المجال موان 2 حتى ل 1، و elle est continue في المجال 3. ولكن لاحظوا معايا هنا النقطة 1 داخلة، إلا خدينا المجال موان 2 1 غادي تكون 1 داخلة، باسكو لو بوان هنا داخل. هنا هذا الرمز ديال هذا القوس هذا كيعني بلي 1 راه ما داخلاش، يعني في المجال ناقص في المجال 1، ولكن 1 ما كايناش حتى ل 3 داخله بيان سور. في هاد لي دو انترفال كنقولوا بلي لا فونكسيون elle est continue، داكور. في لي دو انترفال في ناقص 1 elle est continue، في 1 اكسكلو راه elle est continue. ولكن ملي كنهضروا على المجال ككل موان 2 راه il n'est pas continue. علاش؟ حيت كاين واحد لا ديسكونتينيتي في لو بوين 1. Nous d'abord les opérations sur les fonctions continues. Donc, soit i un intervalle inclus dans R، يعني واحد l'intervalle i qui est inclus dans R. f و g ils sont continus sur i. إلا عندنا f و g متصلين في الانترفال أو في المجال i، فإن المجموع ديالهم حتى هو كيكون لنا واحد الدالة حتى هي متصلة في i، والجداء ديالهم حتى هو c'est une fonction continue sur i، داكور. حاجة أخرى، إلا شدينا اون فونكسيون عاوتاني كي كونتيني سور اي، ضربناها في واحد العدد حقيقي، حتى هو كيعطينا واحد الدالة جديدة اللي غتكون حتى هي متصلة في اي. هادشي كامل غنشوفوه في واحد ليكزامبل من بعد. حاجة أخرى عاوتاني، إلا كانت عندنا اف دالة غير منعدمة في واحد المجال اي،
وتكون متصله، فان 1 على اف حتى هو غتكون لنا داله جديده اللي هي حتى هي متصله في اي. وإلا عندنا جي و اف دو فونكسيون كي سون كونتينيو في اي، الوغ اف سور جي حتى هي فونكسيون كونتينيو سور اي، ا كونديسيون تكون جي ديفيرونت دو زيرو، باسكو جي جات في المقام ديال هاد الهضره كامله اللي قلتها سهله. اون اغا بحال ثاني الا بغى شي واحد بالعربيه حتى هي هنايا وانا بالفرنسي. داكور، هنا غادي نشوفوا كلكو فونكسيون يوزوال، يعني شي دوال اعتياديه اللي كنخدموا بها بزاف، سواء في لا كلاس اولا في لي دوفوار سورفي اولا حتى في الباك. دونك كاين عندنا دوال الحدوديه يعني لي فونكسيون بولينوم، وعندنا دوال جذريه يعني داله حدوديه على حدوديه اللي كتسمى دي فونكسيون راسيونيل، وعندنا داله الجذر اللي هي اللي كتكون عندنا لا راسين، وعندنا دوال مثلثيه اللي هي سون دي فونكسيون تريغونوميتريك، وكلكو فونكسيون اللي غنشوفوهم من بعد وسط العام اللي هما لوغاريتم اي ليكسبونونسيال. دونك شوفوا معايا هنا كلكو زيكزامبل. باغ اكزومبل الا خدينا الداله f de x qui est égale à 3x au carré moins 7x plus 11. هذه كيفاش دايره؟ هذه داله حدوديه او سي اون فونكسيون بولينوم. داكور، هنا f de x فهي متصله، الي كونتينيو فين؟ مجموع التعريف ديالها اللي هو هي r. داكور، خذوا معايا داله واحده اخرى جي دو x، ناخذوها هي داله راسيونيل او جذريه يعني حدوديه على حدوديه. باغ اكزومبل 4x او كيوب ناقص 7x au carré plus 1 sur 4x moins 3. هذه دالة جذرية يعني حدودية على حدودية، فين متصلة في مجموع التعريف ديالها. دونك المجموع التعريف ديالها هنايا سهل، هو يكون المقام يكون ديفيرون دو زيرو. شنو هو المقام ديفيرون دو زيرو؟ دونك غادي نجي نقولو هنا دي جي هي ار كاملة صوف 3 كار. كيفاش كنلقاوها هادي؟ دونك غنجيو كنديرو اكس ابارتونون ا دي جي. انا راه حاولت نزرب عليكم في الدي جي باسكو ساهله. دونك اكس ابارتونون ا دي جي سي ايكيفالون اش، خص تكون عندنا المقام كيخالف زيرو. داكور، تكافئ اكس كتخالف لنا 3 كار. دونك كنجيو الفوق كنقولو دي جي هي ار المحرومه من 3 على 4. دونك كنجيو كنقولو بلي جي et continue sur R كامل، نحيدو منه غير 3 على 4. ناخدو دابا واحد المثال واحد اخر h de x. ناخدو داله مثلثيه ولا من فونكسيون تريغونوميتريك كوس اولا السين اللي بغيتو. كوسينوس و سينوس ils sont continus sur R، هذه معروفه. دونك continue sur R. داكور، نشوفوا اخر مثال. ناخذ داله الجذر باغ اكزومبل جي دو اكس غاسين دو اكس. كنعرفوا بلي داله الجذر فهي معرفه في ار بلس، دونك الي كونتينيو مجموع التعريف ديالها اللي هو ار بلس. دونك كونتينيو سور ار بلس. هاد الامثله اللي عطيت امثله بسيطه يعني سون دي فونكسيون اوزويال، دوال اعتياديه. من بعد في لي زيكزارسيس غنعطي دوال شويه معقدين على هادو باش نعرفوا فين متصلين. نشوفوا ليماج دان انترفال اي باغ اون فونكسيون كونتينيو، يعني صوره مجال اي واحد داله متصله في واحد المجال، وهذاك المجال كيكون انكلو دون ار. غناخدو واحد الداله هنا اللي شفتو معايا هنا، هذه داله رتيبه الي مونوطون، ولكن ني با مونوطون، ني با ستريكتومون مونوطون، ماشي تزايديه قطعا اولا تناقصيه قطعا. هي شوف هنا تناقصيه شويه، هنا تزايديه شويه تناقصيه. دونك كنشوفوا الي كونتينيو، هي متصله فاش؟ متصله في المجال ا بي. يعني شنو هو الصوره ديال المجال ا بي بالداله اف؟ تو سامبلومون هو مين ماكس، يعني كنقولوا اف دو هذا المجال ا بي هو هذا المجال. كنديروا مينيموم ديال اش؟ ديال اف
فاش في المجال ا بي، والماكسيموم ديال اف في المجال ا بي. الا شفنا المثال ديالنا شنو هو لو مينيموم هنا؟ هو هذا، هو بوتيت ان. لاحظتوا هو بوتيت ان. يقدر يكون واحد ليكزومبل عندنا هنا هو يقدر يكون ان دومي ولا واحد، داكور. دونك المثال اللي عندنا هو بوتيت ان. وشنو هو لو ماكس؟ لو ماكس هو غران ان، يعني ديما كتمشي تشوف اكبر نقطه عندنا في الداله هي غران ان. اكزومبل بالزربه هنايا ملي كتكون عندنا داله بحال هكا، داكور. هادي سي دو اف، يعني لا كورب ديال اف. شنو هو؟ تكون هنا باغ اكزومبل عندنا هادي باغ اكزومبل بغيت نشوف في هاد المجال، يقدر يكون هنا نقولو واحد وهنا نقولو 4، داكور. شنو هي الصورة ديال هاد المجال بالدالة اف؟ دونك هادي دالة رتيبة، يعني با مونوطون ستريكتومون. دونك غنشوفو المينيموم ديال الدالة. المينيموم ديال الدالة بيان سور هو هذا. غنجيو نصبطو على لاكس ديال لي زوردوني، شحال الأو باغ اكزومبل. الألفا هنا باغ اكزومبل موان 1، والماكس ديالها يكون هو هذا. الماكس غادي يكون غير باش اكزومبل وصافي، يقدر يكون هو 2، يقدر يكون أكثر. دونك كنجيو كنديرو اف 2. شنو هو المجال اللي خدينا؟ هو 1 4، داكور. هذا اكزومبل سامبل. ايت ايكال مين. فين هو المين؟ هو موان 1 كيف شرحنا. ماكس هو 2. هنا العكس ديال داكشي اللي شفنا قبيله كانت داله رتيبه وصافي، ماشي رتيبه قطعا، يعني كانت مره كرواسونت مره ديكرواسونت. ولكن في الحاله ديالنا هنا غادي نشوفوا اون فونكسيون كي ستريكتومون كرواسونت، تزايديه قطعا. فوالا، هاهي الداله عندنا هنا تزايديه قطعا. دونك دابا غنحسبوا الصوره ديال المجال ا بي باش بهاد الداله. هنا ما يمكنش نقولوا هو المين الماكس، باسكو المين ما عارفينوش، يقدر تبقى غادا هنا، والماكس ما عارفينوش باسكو لي كروسون ستريكتومون كروسون. دونك عندنا حالات هنا بزاف. دونك الا كان الانترفال ا بي مغلق، دونك شكون هو الصوره ديالو بالداله اف؟ هو اف دو ا اف دو بي، داكور. كنجيو هنا كنكتبو اف دو ا بي هو الانترفال الجديد اللي هو اف دو ا. كنمشيو نحسبو اف دو ا و اف دو بي، ولا عندنا واحد المجال جديد نحسبو هاد جوج القيم كيعطينا واحد المجال جديد، داكور. ردوا البال هنا حافظنا على الترتيب. هنا دونك اف دو هنا، بي هنا، اف دو بي هنا. علاش؟ باسكو الداله تزايديه قطعا. ملي غنشوفو المثال الثاني ديال التناقصيه غيتقلب. المهم غادي نشوفو هادشي من بعد، داكور. غنجيو هنا الا عندنا المجال هنا مفتوح حتى هاد الجهه هي، ردوا البال كنحلوه ولكن ما كتبقاش الصوره. امتى كنحسبوا الصوره؟ امتى كنحسبوا ليماج؟ ملي كيكون عندنا المجال مغلق. لاحظتوا هنا مغلق كنحسبوا الصوره. هنا مغلق من جهه ا، دونك كنحسبوا الصوره. ولكن اون فوا كيكون مفتوح كنحسبوا لا ليميت. اتونسيون، لا ليميت لوغسكو اكس طون فيغ هذا العدد اللي كاين هنا اللي هو بي، وكنحسبوا بيان سور بي ا غوش من هاد الجهه. دو ميم بوغ هاد الانترفال ا مفتوح، دونك كنحسبوا لا ليميت لوغسكو اكس طون فيغ ا. ردوا البال ا على اليمين، هنا راه ا بلس ديال اف دو اكس، والجهه ديال بي اللي هي مغلقه راه كيبقى هنا كنحسبوا الصوره حيت مغلق. وإلا عندنا هنا مفتوح نديرو هنا ماشي مشكل اف دو ا بي. ردوا البال هنا عندنا مفتوح كامل من اليمين وعلى اليسار، دونك كيف قلنا هو شنو؟ ردوا البال هنا حتى هنا كنحلوه، غير هنا كنديرو لي ليميت ديالاش ديال اف دو اكس لوغسكو اكس طون فيغ ا. لاحظتوا عاوتاني راه حافظنا على الترتيب. كاين هنا تبقى هنا علاش؟ حيت لا فونكسيون الي كروسونت. دونك ا بلس على اليمين، وهنايا لا ليميت ديال اف دو اكس لوغسكو اكس طون فيغ بي موان. وكنحلوه. ردوا البال باسكو هنا محلول لي بلس موان لانفيني و بلس لانفيني حتى هي دو ميم كنديرو الليميت. علاش؟ حيت تو سامبلومون المجال مفتوح، داكور. دو ميم هنايا الا عندنا لانفيني مع عدد
العدد كيكون مغلق كنحسبوا ليه الصوره. شوف هنايا ا حسبنا لها اف دو ا، وشوف هنا بي حسبنا لها اف دو. ومن الجهه ديال لي ليميت بيان سور راه كنخليوه مفتوح، حيت في موان لانفيني و بلوس لانفيني كيبقى مفتوح. هادشي كامل غادي نشوفو في دي زيكزامبل من بعد في التمارين غنفهمو احسن. نمروا للحاله الثانيه اللي فين كتكون عندنا اف تناقصيه قطعا. اف تناقصيه قطعا. هنا نمشيو نحسبوا الصوره ديال المجال اي بالداله اف. هنا الا لاحظتوا راه نفس لو كا اللي شفنا قبل، صوف كو هنا كاين واحد الاختلاف وحيد، الا وهو كنبدلوا البلايص. ملي كتكون عندنا ا هنا راه كنحسبوا الصوره ديالها على اليمين، بي حتى هي كنقلبوا لها بلاصه. علاش؟ حيت اف elle est décroissante. D'accord. كتبوا هنا اف دو ا بي. حاجه وحده اللي كنحافظوا عليها هي كيبقى المجال مغلق، حيت ديجا هنا عندنا مغلق. الا كان المجال مغلق كيف قلنا كنحسبوا الصور. داكور، كنحسبوا الصور. ولكن بما ان اف تناقصيه ا ما كتبقاش عندها في نفس بلاصتها، كتقلب البلاصه، كتولي هنا، و بي كتولي في البلاصه الاولى. علاش؟ باسكو الداله تناقصيه. بالنسبه ملي كيكون عندنا المجال مفتوح راه ديما كنديروا لا ليميت. غير هنا راه لاحظتوا كيقلب المجال، كان داير بحال هكا في الصوره ديالو غادي يولي داير بحال هكا، المجال كيتقلب حتى هو. داكور. دونك ليميت في موان لانفيني بلوس لانفيني حتى هو موان لانفيني كتمشي من هاد الجهه، بلوس لانفيني كتجي من هاد الجهه. دونك ندير لكم مثال واحد اخر. باغ اكزومبل اف 2 ا بلوس لانفيني. اش غادي يكون؟ عرفنا بلي الداله تناقصيه، دونك هذا غادي يتقلب ما يبقاش مغلق مفتوح، يولي مفتوح مغلق. داكور. هنايا مغلق يعني غنحسبوا الصوره غادي تكون كانت في اليمين، غادي تولي على اليسار، غادي تولي اف 2 ا. هنايا مفتوح جا من هاد الجهه، ولكن عندنا لانفيني. دونك لانفيني خصنا نمشيو نحسبوا لا ليميت. ميمكنليش نقولوا اف 2 بلس لانفيني، كنديروا ليميت ديال اف 2 اكس لوغسكو اكس تون فيغ بلس لانفيني، لوغسكو اكس تون فيغ بلس لانفيني. دونك هادو ما كتبتهمش لك هنا باسكو راه سون دي زيكزامبل لي سامبل. علاش؟ باسكو شرحت لكم ملي كتكون الداله تزايديه قطعا. هنا كاين اختلاف واحد هو كنقلبوا. داكور، كنقلبوا لوغدر. والمجال ملي كيكون مفتوح مغلق كيولي مغلق مفتوح. داكور. هذا هو الاختلاف اللي كاين ما بين تزايديه قطعا وتناقصيه قطعا. قبل ما نمشيو نشرحوا لا ليميت ديال لا كومبوزي ديال دو فونكسيون ou la continuité ديال الكومبوزي ديال دو فونكسيون en un point ولا sur un intervalle، نعرفوا شنو هي لا كومبوزيسيون ديال دو فونكسيون اولا مركب ديال دالتين. شوفوا معايا هنا لا كومبوزيسيون دو فونكسيون. كناخذوا واحد الداله f و g qui sont définis respectivement f في i و g définis f de i، يعني الصوره ديال المجال i بالداله f. لا فونكسيون جيرون f او لا جي دو اف دو اكس اللي كنكتبوها على هذا الشكل هذا، جي غون اف دو اكس او لا جي دو اف دو اكس، اي لي ديفيني سور اي. دونك باش نفهموا احسن عطيتكم واحد ليكزامبل هنايا. سوا اف و جي دو فونكسيون ديفيني سور ار. f de x est égal à x plus 1 ou g de x est égal à 2x carré moins x plus 3. On va exprimer gérant f de x. ou là, on dirait le تعبير ديال gérant f de x ou là g de f de x. g de f de x est égal donc هذه g. هذه g de x ولكن حنا نديرو g de f de x. donc g بلاصه هاد x غنعوضوه x plus 1. d'accord. donc g 2 fois x plus 1 au carré moins هاد x غنعوضوها باش f de x اللي هي x plus 1 plus 3. tout simplement هنايا غنبقاو غير نعوضو ونبسطو. donc 2 هنا x carré بطريقة هامة identité remarquable plus 1 moins x moins 1 moins 3. donc tout simplement il y a 2x carré plus 4x plus 2 moins x moins 4 est égal à 2x carré plus 3x moins 2.
هذه هي جي دو اف دو اكس. دونك واحد الملخص، طريقه ملخصه جدا شنو هي الكومبوزيسيون ديال دو فونكسيون. خص تكون عندنا اف معرفه في اي و جي معرفه في اف دو اي. جي تكون معرفه في اف دو اي، يعني الصوره ديال اي دايره اف، الوغ كنقولوا بلي جيرون اف معرفه في اي. هادشي غادي نديرو بوكو ديكزارسيس باش نتمرنوا عليه باش يبدا يجينا ساهل. اخيرا غادي نشوفوا لا كونتينيتي ديال جيرون اف اون ان بوين، ونشوفوا لا كونتينيتي ديال جيرون اف سور ان انترفال. كنقولوا بلي ناخذوا واحد دو فونكسيون اف و جي، كنقولوا بلي جيرون اف اي كونتينيو en x0 si seulement si. كنقولوا gérant f est continu en x0. خصنا جوج ديال الشروط خصها تكون عندنا f تكون ainsi f continue en x0 et عندنا جوج ديال الشروط g continue ماشي في x0 mais f de x0 continue en f de x0. هذه pour un point. دابا غنشوفو pour sur un intervalle. كيف قلت لكم غنعاود عاوتاني. دابا كنشوفو ديريكتومون لو ريزومي ديال لو كور، من بعد غنعطيو الامثله باش تفهموا احسن. كنقولوا gérant f est continu sur i si seulement si f continue في i و g continue ماشي في i. في الصوره ديالو بالداله f، c'est-à-dire g rend f et continue sur i. ردوا البال، عندنا جوج ديال الشروط عاوتاني. خصها تكون عندنا f continue sur i et g continue في الصورة ديالو بالدالة f، دونك f دو i. دونك باش نعرفوا هذا غادي نخدموا داكشي اللي شفنا قبل، اللي هو كيفاش كنحسبوا ليماج دان انترفال باغ اون فونكسيون كونتينيو. وصلنا للنهايه ديال هذا الفيديو ديال لا دوزيام بارتي ديال الدرس ليميتي كونتينيتي. في انتظار لا تروزيام بارتي والحصه ديال التمارين. نتمنى تكون الفيديو عجباتكم ونكون عند حسن الظن ديالكم. اللي باقي ما تابوناش معنا يدير ابوني ورجع يشوف الفيديو ديال لا بروميير بارتي ديال الدرس والفيديو ديال ليكزارسيس الاول. خليو لنا دي كومونتير الا عندكم شي ملاحظات. يلا الخوت، نلقانا ان شاء الله في لا تروزيام بارتي ديال الكور ولي زيكزارسيس. السلام عليكم.